أمهات كتير لأطفال التوحد بيبقى عندها مشكلة إنها تبتدي تسأل ابنها عملت إيه في المدرسة، ما بيردش عليها وما بيقولهاش، رغم إن هو بيجاوب على الأسئلة، رغم إنها ممكن تسأله في البيت أي سؤال يبتدي يجاوب عليه، رغم إن هو كمان بيبتدي يسأل ما عندوش مشكلة في السؤال خالص. لكن لما بتيجي تسأليه سؤال في الماضي بتجدي مشكلة انه ما بيقدرش يقول لك اجابة صحيحة، خاصة لو المسافة الزمنية كبيرة، حاجة حصلت امبارح، حاجة حصلت في المدرسة في وقت كبير عدى عليها. النهاردة هنتعلم ازاي نعلم طفل التوحد ازاي يجاوب على سؤال في الماضي. خليكم معنا. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. معاكم دكتور احمد عبد الخالق، يا رب ان شاء الله تكونوا بخير وبسعاده. النهارده هنتكلم على موضوع الماضي. لما بتيجي تسال سؤال في الماضي طفل التوحد ما بيقدرش يجاوب عليه بشكل جيد، ازاي تقدر تعلم طفل التوحد يجاوب في الماضي؟ لان دي هتفرق كتير جدا. واول حاجه هتفرقها انها تريح الامهات. اغلب الامهات بتيجي تقول لي انا بسال ابني عمل ايه في المدرسه ما بيجاوبش، انا نفسي ابني يبقى زي الولاد العاديين لما بيسالوه عملت ايه في المدرسه يرد عليا، ابني ما بيجاوبش، ازاي اعلمه يجاوب في الماضي؟ لكن قبل ما تبتدي احب انوه ان مركز الدكتوره حنان محمود في اماره عجمان في الامارات العربيه المتحده، مركز الاوج، هو مركز موجود عشان يخدم اطفال التوحد بجميع درجاتهم. والمركز ده تحت رعايه الدكتوره حنان محمود، واحده من افضل دكاتره اطفال التخاطب المتخصصه في تدريب وتاهيل اطفال التوحد. عشان تعلم ابنك ازاي يجاوب في الماضي برضو لازم يكون في حاجات مهمة حصلت الأول. نمرة واحد، لازم يكون الولد متقن ومجيد إجادة تامة للإجابة على الأسئلة. بتسأله أي سؤال هو ما عندوش مشكلة في الإجابة على الأسئلة، ماشي. تاني حاجة لازم يبقى متقنها لما حضرتك تلاقي تعلم ابنك إن هو يبتدي يسأل هو بنفسه، وازاي يبتدي اي حد يشوفه او اي موقف قدامه يبتدي يسال عليه ويبتدي يتعلم يجيب المعلومه بنفسه. الحاجتين دول مهمين الاول لازم نعملهم عشان خاطر نبتدي نعلم الولد السؤال في الماضي. وانا كنت شرحتهم بالتفصيل في الفيديوهين اللي قبل كده، تقدروا ترجعوا للفيديوهات اللي قبل كده تعرفوا ازاي نقدر نعلم السؤال والاجابه لطفل التوحد وهو بنفسه ازاي يسال. طيب هنعلم ازاي السؤال في الماضي لطفل التوحد؟ الفكره بسيطه جدا ومش هتاخد وقت طويل منكم. الفكره فين؟ هو بيعرف يجاوب على حاجة حصلت دلوقتي حالا، ماشي، او اجابة حاجة بشكل عام، لكن حاجة حصلت في الماضي بتقع منه. طيب هنساعده ازاي؟ حضرتك الماضي ده يعني ايه؟ يعني وقت، بمعنى ان انت هتبتدي تسأله على حاجات حصلت في الماضي القريب جدا، وليكن مثلا حاجة انتهت حالا. تعال ناخد مثال عشان تفهموا انا قصدي ايه. الغدا، الولد دلوقتي قاعدين بنتغدى وخلصنا غدا خلاص وقمنا وهو راح غسل ايديه. اول ما يرجع من الحمام بعد ما يغسل ايديه، يلا قول لي بقى احنا اتغدينا ايه؟ عشان الموقف لسه يعني حاصل حالا، هو هيقدر يجاوب على سؤال في الماضي بهذا الشكل لان المسافه صغيره. وحتى لو ما جاوبش قوي ما عنديش مانع ان انت تبتدي تساعده شويه بشويه لغايه ما تلاقي الولد ابتدى يتقن الاجابه على الاسئله في الماضي الذي انتهى منذ زمن قريب، اللي هو مسافه صغيره لسه منتهي ما كملش دقيقه دقيقتين. وتقعد تستغل كل موقف بيبتدي يحصل في البيت بتساله على الحدث اللي لسه منتهي حالا. اول ما تلاقي الولد خلاص بقى كويس واتقن القصه دي، هتبتدي تزود الفتره الزمنيه اللي ما بين الفعل وما بين السؤال بتاعك. يعني مثلا دلوقتي المسافه هتبقى مثلا 5 دقائق، نفس المثال اللي احنا قلنا عليه، خلصنا اكل والولد اتغدى ونستنى 5 دقائق، وبعد ال5 دقائق تبتدي تساله واحنا اتغدينا ايه؟ ما جاوبش قوي، ما فيش مانع ان انا اساعده شويه او اخوه يبتدي يغششه ويبقى كنوع من انواع التوجيه ليه لغايه ما الولد يتقن الاجابه على اسئله في فتره زمنيه 5 دقائق. اول ما الولد بقى كويس ابتدي ازود المده تبقى ربع ساعه، ابتدي اساله نفس المثل اللي احنا قلناه، احنا خلصنا غدا استنى ربع ساعه، يلا قول لي احنا اتغدينا ايه. بعد ربع ساعه دي اساله، الولد جاوب كان به، ما جاوبش هساعده او اخوه يجي يساعده ويبقى دليل ليه عشان خاطر يبتدي يجاوب كويس. وهفضل استغل كل موقف هيحصل قدامه واساله بعدها بربع ساعه، بحيث ان هو خلاص الولد بقى شاطر وبقى بعد ربع ساعه بقى بيجاوب كويس. ربع ساعه هتبتدي تزيد تبقى نص ساعه، هتبتدي تزيد هتبقى ساعه، هتبتدي ساعتين، هتبقى 3، هتبقى 4، هتبقى 5 ساعات، هتبقى حاجه حصلت الصبح وابتدي اساله عليها بالليل، هتبقى حاجه حصلت دلوقتي اساله عليها تاني يوم. الفكره زي
ما قلت لكم بسيطه جدا، ان انت بتزود الزمن بتاع الماضي شويه بشويه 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 لغايه ما يبتدي يفهمه ويستوعبه ويبتدي يجاوبك عليه. هو اصلا ما عندوش مشكله في السؤال والاجابه، يعني هو اصلا بيجاوب بشكل كويس، هو كل مشكلته بس الزمن والماضي. فلما انت بتبتدي تقربها له بزمن صغير وتبتدي كل شويه تزود الزمن شويه بشويه، هو بيبتدي يستوعب الفكره والامور بيبتدي يفهمها، وتلاقي الامور مشيت معاه كويس. بقيت بتساله اي سؤال في الماضي والولد بيجاوب عليه كويس. وطبعا لما يوصل لمرحله كويسه يعني كانك ضابط مباحث، مفيش حاجه بتحصل في الماضي الا لما بتساله عليها، لغايه ما توصل لمرحله ان الولد خلاص ما بقاش عنده مشكله يجاوب اي سؤال في الماضي. يا رب ان شاء الله تكون المعلومه دي فادتكم، واتمنى اولادكم يكونوا على احسن ما يكون باذن الله. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق، وما ننساش نعمل اشتراك وسبسكرايب في القناه بتاعتنا.